السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عماد، وهنتكلم النهاردة عن كيفية استخدام كود FBN1 لتعديل نطاقات الأرقام للتحكم في تسلسل المستندات المالية مثل الفواتير، المذكرات الدائنة، والمذكرات المدينة. وهنجرب مع بعض كيفية استخدام كود FBN1 لتعديل نطاقات الأرقام. FBN1 company code، وبعدين نختار change intervals، وهنختار مع بعض نطاق الدوكيمنت تايب اللي احنا شغالين عليه، بدايته 19 لسنة 25. ده الدوكيمنت تايب أو النطاق بتاع الدوكيمنت تايب اللي احنا شغالين عليه. هنعدله، نحذف ده، سيف سيف، وبعد كده change. هنضيف هنا سنة 25 شهر 2. وهنبدأ ب مستند رقم 1، بعد كده سيف. وهنجرب مع بعض ندخل فاتورة ونشوف التسلسل معانا هيبدأ بأول رقم احنا كاتبينه. tax code WS element، سيف. تم إنشاء تسلسل جديد لدوكيمنت تايب، وبكده نكون اتعلمنا كيفية استخدام تي كود FBN لتعديل نطاقات الأرقام والتحكم في تسلسل المستندات. وشكرا لكم.